تختی نمبر 14 مشق تشديد مع سكون. مروا ميم را زبر مر راو پیش رو مروا. ربي رابا زبر رب با يا زير بي ربي. مدت ميم دال پیش مد دال تا زبر دت مدت. حقت حا قاف پیش حق قاف تا زبر قت حقت. خفت خافا زبر خف فاتا زبر فت خفت. تبت تابا زبر تب باتا زبر بت تبت. تخلت تا زبر تا خالام زبر خل تخل لام تا زبر لت تخلت. قدمت قاف دال زبر قد دال ميم زبر دم قدم تا پیشتو قدمت. والصبح والصاد زبر وص صاد با پیش صب والصبح حاذر حي والصبح. والشمس ووشين زبر وش شين ميم زبر شم والشم سين زير سي والشمس. والشفع ووشين زبر وش شين فا زبر شف والشف عين زرعي والشفع. بالصبر با صاد زر بالصاد با زبر صب بالصبر را زر بالصبر. وقف بالصبر. والصيف والصاد زبر والصاد يا زبر صي والصي فازر في والصيف. والليل ولام زبر وال لام يا زبر لي واللي لام زي لي والليل. والتين وتا زبر وت تا يا زي في والتي نون زيني والتين. والزيتون ووزا زبر وزا يا زبر زي والزي تاو پیشتو نون زيني والزيتون. سجيل سنجيم زي سجيم يا زرجي سجي لام دو زيلين سجيل. سجين سنجيم زي سج جيم يا زيجي سجي نون دو پیش نون سجين. منفكين ميم نون پیش من فكا زبر فك منفك كاف يا زير كي نون زبرنا منفكين. فإن الجنة فا زبر فا همزة نون زير إن فإن نون لام زبرنا فإن الجيم نون زبر جن نون زبرنا فإن الجنة تا زبرت فإن الجنة. لحب الخير لام زلي حابا پیش حب لحب با لام زر بال لحب الخايا زبر خي را زر لحب الخير. إذا السماء انشقت همزة زر إي ذال سين زبر ذس إذا سين زبر سا إذا السا ميم ألف زبر ما همزة نون پیش ان إذا السماء شين قاف زبر شق قاف تا زبر قد إذا السماء انشقت. ما الطارق النجم الثاقب ميم طا زبر مطا ألف زبر طا مطا را زر مطاري قاف نون پیش قن نون جيم زبر نج مطارق النج ميم سا پیش مسا زبر سا
ما الطارق النجم الثاقب قاف زرقي با پیش بو ما الطارق النجم الثاقب وقف ما الطارق النجم الثاقب من شر الوسواس الخناس ميم نون زر من شين را زبر شر من شر را لام زر من شر واو سين زبر وس وال زبر و من شر الوسوا سين لام زر سل من شر الوسواس خانون زبر خن نون الف زبرنا من شر الوسواس الخناس سين زيسي من شر الوسواس الخناس وقف من شر الوسواس الخناس